دلوقتي رجعنا للبوتاجاز بعد ما خلصت حشو اهو، وهلفته كده على شكل حلزوني كده. هنولع البوتاجاز دلوقتي اهو. ميه سخنه من الكاتل بتغلي اهو، انا كنت غلياها عشان ياخد نفس الشكل كده اهو. هنسويه بقى ونرجع لكم نص ساعه مثلا، يعني في حدود نص ساعه هنغطيه. هنجيب غطا دلوقتي ونغطي. تمام.